فضيحة الإعلام الرياضي المصري. من يوم الجمعة كان في ماتشين، الأهلي وصن داونز وبيراميدز وأورلاندو، فرقتين من مصر وفرقتين من جنوب أفريقيا. الأهلي تعادل وخرج من نصف نهائي بطولة أفريقيا، والبيراميدز كسب عن جدارة واستحقاق ووصل لنهائي بطولة أفريقيا. الإعلام الرياضي كله من يوم الجمعة، أنا متابعه النهاردة لحد 3 أيام، مفيش استوديو تحليلي قال ازاي بيراميدز كسب وعدى نهائي بطولة افريقيا، ازاي بيراميدز يكسب نهائي بطولة افريقيا، ازاي ندعم بيراميدز اللي ما عندوش جمهور، ازاي فريق مصري غير الاهلي والزمالك والاسماعيلي زمان، يعني الاسماعيلي اخر مرة وصل نهائي بطولة افريقيا كان في 2001 او 2002، ندعم الفريق دوت. الاستوديوهات التحليلية كلها ليه الاهلي خرج؟ هي الخروج دوت نتيجة المدرب ولا الإدارة ولا اللاعبين ولا الجمهور ولا النجيلة ولا الفريق التاني ولا ايه بالظبط؟ مش عارفين. الاستوديوهات التحليلية كلها مين المدرب الجديد للأهلي، الاستوديوهات التحليلية كلها مين اللي هيخلف كولر ومين اللي هيبقى المدير الفني للأهلي في كأس العالم للأندية. هو بيراميدز ده يا جماعة فريق من تل أبيب؟ هو بيراميدز دوت مش فريق مصري؟ هو بيراميدز دوت مش فيه لعيبه من مصر؟ هو بيراميدز دوت لما ياخد ان شاء الله بطوله افريقيا مش هيقول بيراميدز المصري زي الاهلي المصري زي الزمالك المصري؟ هو ليه احنا ما عندناش حياديه؟ هو ليه الاعلام الرياضي المصري هو في اتجاه نادي واحد بس؟ ابراهيم فايق على استحياء يوم الجمعه، على استحياء يعني. واحنا طبعا مش عايزين نقول لكم اللي احنا في اليوم دوت بردك في فريق تاني كسب، بيراميدز وصل نهائي بطولة افريقيا. بس يا كابتن سيد تعتقد ليه الاهلي خرج؟ يا راجل طب يعني كمل، حتى يعني خليها ربع ساعة، يعني خد من وقت البرنامج ربع ساعة لبيراميدز. حرام عليكم اللي انتوا بتعملوه ده. هو انتوا جيم يقول لكم يمين تروحوا يمين، شمال تروحوا شمال، قطيع ماشي؟ هو يا جماعه مفيش تفكير يا جماعه؟ هو مفيش عقل؟ هو مفيش حياديه؟ يعني حتى شجعوا حتى الفريق دوت، ده حاجه مش معقوله، مش ممكن.